هذه واحد السلام عليكم الاخوان. المهم اليوم خرجنا الشارع العام غنسولوا بعض الشباب في هذه الازمه هذه ديال غلاء الاسعار، واش تقدر انك تكون اسره وتقدر انك تزوج. المهم خليكم معنا نشوفوا ردة فعل الناس وشكرا. هذه واحد السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله. بغيت نسولك الاخ الكريم وجاوبنا من قلبك الله يخليك. مرحبا خويا. بالنسبه للوقت اللي وصلنا ليه ديال غلاء الاسعار وغلاء المعيشه، واش انك تقدر تزوج في هذا الوقت هذا ولا لا؟ سير اخويا على الشيطان، انت راه مش مربي يجري رجلي اخويا زوين ما كيقسم معايا اللامه. عاد بغا نتزوج دريه خاطره 6 سنين اخويا زوين، جريت عليها قلت لها سيري الله يعاونك ما تعرفيني ما نعرفك. شنو السبب اخويا اللي خلاك انك تجري عليها؟ اللحم داير 100 درهم اخويا زوين. 100 درهم الكيلو. والدجاج داير 500. 500 ريال. الا بغيت ندير 10 طابلات راه خاصني مليون لحم اخويا زوين. يعني هذا الشيء ولا بزاف علينا. اللهم بنادم خدام 100 درهم ما حيلتو لبليتو، ما حيلتو المصروف العائلي، ما حيلتو الكرا، ما حيلتو الضوء، ما حيلتو الماء. خويا انا خدام 100 درهم وليت بحال 100 درهم خدامه بيا انا. يعني انك كتحس براسك خدام وفي نفس الوقت كتسال راسك. مسلف 10000 وخدام 100 درهم وكتسالني 80000. يعني ان ما خويا زوين. يعني ما كاينش فرص الزواج هذا الوقت هذا. كاينش اخويا. غنضيعوا نجيبوا شي بنت الناس نتفلوا عليه. كلام في الصميم، كلام من القلب، هادشي اللي بغيت، اعتراف اخويا من القلب. كاينش اخويا مسؤولين الله يلقي عليهم دعيناهم الله. اخر كلمه تنصح بها الشباب. خويا الشباب سير اخويا هاجر، سير للطاليان، سير قلب على شي بلاصه اخرى، سير الله يسهل عليك. تحياتي ليك خويا وكنشكرك بزاف خويا، اسمح لينا خويا. تحياتي لك خويا. هذه واحد السلام عليكم. السلام خويا. بغيت نسولك خويا واحد السؤال اللي كان ممكن ديالك. مرحبا خويا. بالنسبه لغلاء الاسعار وغلاء المعيشه، واش انك تقدر تزعم الشباب على الزواج؟ لا، اللي ما عندوش امكانيات من الاحسن ننصحوه بلا ما يدخل لهذا العالم هذا. صعيب عليه الحال بزاف. واحد بوحدو ما مكافيش مع روحه. يعني القضيه قصاحت بزاف. صاحت بزاف خويا، فما بالك انسان غادي يزيد معاه الناس غيتكرفص هو وياها. اخر كلمه كتنصح بها الشباب؟ الله يدير اللي فيها الخير. وكلمه للمسؤولين شنو هي؟ المسؤولين الله يهديهم علينا. امين. ويديروا بالهم بان غدا قدام الله راه كاين الحساب. داكشي الحساب غيكون صعيب عليهم بزاف. والله يصاوب خويا وكنشكرك بزاف واسمح لينا خويا. تحياتي. هذه واحد السلام عليكم خويا. وعليكم السلام خويا. بغيت نسولك. مرحبا خويا، واش تقدر تزوج في هذا الوقت اللي ولا فيه غلاء الاسعار وغلاء المعيشه؟ اش غادي نقول لك اخويا، ممكن تزوج في حاله وحده. شنو هي اخويا؟ فهمتيني، الا تحيدوا غلاء الاسعار، اما لا بقى غلاء الاسعار بحال كل ما كاين لا زواج لا والو. واش ملي غتولي تجيب كيلو ديال البطاطا ب 10 دراهم وكيلو ديال البصله ب 10 دراهم وغتجيب فروج ولا نديرو حنا 10 دراهم ديال الدجاج غتعشى حتى ب 100 درهم، راه بزاف. شحال خدام انا راه ما خدامش ب 60 درهم النهار اخويا. يعني ما كاينش الامل في هذا الوقت انك تزوج؟ كاين الامل الا كانت بنت الناس غادا تقسم بيضه على السيان، كاين الامل. اما الا كانت بنت الناس تجي وباغا تريبك ما كاينش امال اخويا، فهمتيني. يعني الزواج دابا كروه حمراء اخويا. الزواج ماشي كروه حمراء، الزواج كروه بيضاء تحمر. الله يدير الخير يا ربي امين اخويا. ما خلاونا ما نديرو، خلاونا ما نقولوا، ما خلاونا والو، خصوصا في هذه المدينه خريبكه ما فيها لا مصانع لا شي حاجه اللي غنخدموا فيها. هاد الشباب راه كيضيع. يعني راه امبوسيبل شي واحد غادي يقول لك انا راه غنتزوج من هاد الطبقه هذه اللي كندوي لك عليها انا. اما اللي مسك عليهم الله ولا واحد موالش ولا هذا راه ممكن يتزوج. شكرا خويا بزاف. خويا مرحبا على الراي ديالك. شكرا خويا. هذه واحد السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. اخ الكريم، بغيت نسولك الا كان ممكن وجاوبني بصراحه. بصراحة خويا، بالنسبه لغلاء المحروقات وغلاء المواد الغذائيه وغلاء الخضار واللحوم، نقول لك انا واش يقدر انك تزوج في هذا الحال هذا؟ لا ما نقدرش نتزوج. غنجيب بنت الناس غنمحن. يعني هذا هو الواقع. تصور انا 20 درهم وخاسر 1200 ليسانس بزاف. غلاء الاسعار وداك الشيء الله يدير الخير اخويا. راه قضيه ولات قاصحه بزاف وصابرين. علاش؟ باش ندعموا راسنا وندعموا والدينا وكذا. كره بزاف هادشي استاذ والله اخويا ما نكذب عليك. واش بنادم خاسر 60 درهم ليسانس ومصور 400 ريال اش غيدير بها؟ خاسر 60 درهم ومصور 400 من الصباح. اش غندير 400 غندير منها ليسانس ولا غنخسرها كامله؟ مصور 80 درهم خاسر 1200 و 400 لشيطه بزاف. والله يصاوب خويا. الكلمه الاخيره للمسؤولين، شي كلمه للمسؤولين. المسؤولين راه بزاف عيقوا علينا بزاف في الاسعار وزادوا علينا بزاف
والله يدير الخير وصافي. هادشي اللي نقولو. نتمنوا من الله يلطف بينا. امين. هذا هو اللي يقول الانسان وصافي اخويا. الله يصوب خويا. تحياتي لكم. تحياتي لكم. شكرا. هادي واحد السلام عليكم الاخوان. وعليكم السلام ورحمه الله. الخوت جيت عندكم اليوم قاصدكم بغيت نسولكم غير هذا السؤال وغادي نمشي بحال هادشي. مرحبا. في هذا الوقت ديال غلاء الاسعار وغلاء المعيشه واش يقدر لك انك تزوج وانك تكون اسره؟ جاوب بصراحه، جاوبنا من قلبك. خويا صعيب في هذا الزمان هذا بالنسبه للزواج اخويا، راك تشوف الغلاء والمعيشه اليوميه كلشي الاسعار كلشي مرتفع. الانسان راه ما عندوش فين غيتزوج وخلاصه القول. يعني ما كاينش اللي غيزعمك في الوقت انك تكون اسره وانك تكون عائله ديالك. ما يمكنش اخويا، ما يمكنش في هذا الوقت هذا بالنسبه للغلاء هذا، وما يمكنش الانسان يتزوج دابا. صعيب الحال. صعيبه بزاف. صعيب الحال. الانسان كي يخدم ب 100 درهم ولا 120 درهم كيجي يحس براسو خاسر 150 درهم، هو زايد 30 درهم عنده باش يوصل للدار. يعني انك كتخرج معك 100 درهم باش تجيبها شي خضيره ما كتكفاكش. كتكفاكش تولي انت مسلف 30 درهم اخرى ولا 50 درهم باش ترجع للدار، تولي خاسر 150 درهم. يعني الزواج دابا كيكون فرص صعيب اخويا. واش كتقول الاخ الكريم في هذه الهضره هذه؟ كيف ما قال خويا هذا الجوا صعيب اخويا. كلشي غالي، كلشي زايدين فيه. اش غدير؟ والله يصوب لنا والله يصوب الجميع. كنشكركم بزاف الخوت. تحياتي لكم. هذه واحد السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. الاخ الكريم بغينا نسولك واحد السؤال اذا كان ممكن. مرحبا خويا. خويا بالنسبه لهذا الوقت اللي حنا فيه، بالنسبه للوقت اللي وصلنا ليه ديال غلاء الاسعار وغلاء المعيشه وغلاء الخضار، واش ان القضيه ان تقدر انك تزعم وتزوج في هذا الوقت هذا؟ هذا الوقت صعاب اخويا. صعيبه بزاف. ولا الغلاء ولا بزاف ديال الحوايج. يعني هذا الشيء انك ما يزعمكش بانك تزوج. لا خويا، نجيب شي بنات تعدى عليها خويا. وهاد الفكره كانت عندك ديال الزواج قبل ما يكون هذا الغلاء ديال الاسعار؟ كانت، ولكن اخويا ولات هاد الاسعار وهذه اخويا بزاف. بزاف. يعني ما كاينش الامل ديال الزواج في هذا الوقت هذا. لا والو. واخر كلمه تقولها للناس. الله يصاوب اخويا. شي كلمه تقول للمسؤولين باش يزعموا الشباب على الزواج. يعني واش الشباب كتسب الشاب في عمره 32 عام 33 عام باقي يلاه باغي يضمن المستقبل ديالو. اخويا الشماع وخو بحقو. اش ما نقول اخويا. اخر كلمه تقولها للمسؤولين اخويا. الله يهديهم. الله يهديهم علينا. الله يهديهم. كنشكروك خويا بزاف واسمح لينا ما رزقناك ما خليناكش تشرب قهوتك على خاطرك. الله يهديهم. تحياتي لك خويا.